انا كنتي درتي معايا داك ال geste. انا ديك الوقيته الفقر المدقع، كنتي كتقري حدا الكاريان، ساكن في الكاريان. انا ديك الوقيته الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القراية. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. كنقول لك انا الذاكرة ديال الطفل عنده ما عرفتش واحد 11 عام ولا 10 سنين ولا هادي. قلت لي سير لداركم ما تطلعش للقسم تتجي تا الكتوبه ديالك، ياك تا يمكن هادشي نسيتي. انا عاقل ومعمرني قدرت ننزل. شو واحد يجيب لينا ديك لا هادشي راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قادين الامور ولاش نجي عندك، فهمتي؟ راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي من يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير بغيتك تحل. هذا غير فهمتي هذاك ال plaisir اللي درتي معايا بغيت نردو لك بشي طريقه واخا ما نقدرش نرد، فهمتي؟ حيت لا باش تعرف، لا بسبب داكشي، انا دابا كملت قرايتي خدام، فهمتي، درت وليدات. راه يمكن كون كان شي استاذ اخر في ديك الوقيته كان يجري عليا ويقول لي سير تجيب الكتوبه وسالات la carrière ديك الوقيته، واش فهمتيني؟ ساهل والله ساهل. الله يحفظك، الله يحفظك استاذ. عرفتي هذا كان دين عندي، فهمتي، وما عرفتش واش زعما قدرت نرد شي حاجة منه ولا لا. ما كاين حتى حاجة بزاف. الدراري ديال الخير كيبقاو. تستاهل اكثر، تستاهل اكثر.